طبعا انا لسه يعني النهارده الجمعه، انا لسه عند لص عبد العال، بس هو جاله يعني حد هنتعرف عليه لان هو عنده مشكله. تتخيلوا ان هو عمر العربيه دي مرتين؟ هنتعرف عليه دلوقتي ونشوف ايه الموضوع. عم بسم الله كريم، الرحمن الرحيم. اسمي علي ابو اه ريان. اهلا بيك يا ابو ريان. اهلا وسهلا يا قول لي ايه اللي باشمهندس. حصل؟ انت حكيت لي حكايه بس انا قلت لازم احكيها قدام الناس. ايه والله اللي حصل العربيه دي لما اشتريتها قعدت بفضل الله موديل معايا. كام؟ دي موديل 12. 12 ماشي. تمام. قعدت معايا اشتغلت بيها كويس وما فيهاش ولا اي مشكله ولا حاجه. زي اي عربيه بيحصل لها تحتاج عمره تمام. مع الشغل والكلام ده كله يعني وتلف ال- الشمبر والبساتم والكلام ده كله. ادق يا باشا زي ما انت اه عايز، مالكش دعوه بيا. اه. فرحت حليتها كالعاده زي اي عربيه. مم. ايه المطلوب؟ قال المطلوب واحد اتنين تلاته. اه شمبر بساتم عمرة تمام، حاجات وش العمره. سلندر حاجات العمرة كلها. امم. قلنا مفيش مشاكل اه. عادي. جيب مفيش كملتش شهر ولقيتها فيها بقره. بخر. امم. ايه المطلوب يا جماعة تاني والكلام ده كله؟ قال لك دي عايزة طقم شمبر تاني. امال هو كان بيعمل ايه في الاولاني؟ الله اعلم بقى. امم. طيب يا جماعة مثلا ايه الوضع فيها؟ ممكن يكون الطقم شمبر مش كويس، معرفش ايه. المهم ما يعني انت اتكلمتش رحت معاه. لنفس الراجل اللي عمل لك المصيبه ما شيء الاولانيه؟ طبيعي، امال هروح فين اه يا هتروح لمين باشمهندس؟ صحيح؟ امم. امم. ورحت عملتها طقم شمبر. في اسبوع التاليين رحت برضه اغير طقم فواني. امم. الليد بتاع الفواني بيقول لي ده العربيه فيها بخر. قلت له ازاي يعني؟ ده انا لسه معمرها من اسبوع. طقم شمبر من اسبوع. قال والله اللي فيها كده. فضلت على الوضع ده كده ما فيهاش ولا حاجه. انت في حاجه عملتها وحشه في حياتك عشان كده؟ استغفر الله يعني العظيم. قول لي انت، يعني انت تقول يعني لي شكلك يعني في بتصلي وملتزم يعني. في حاجه انت عملتها في حياتك؟ في حد يعني انت اذيت حد ان انت والله تبقى والله مرتين؟ ربنا الاعلم بالواحد والله يا باشمهندس. اه. ربنا لا اعلم ما والله. اعرفش. عبد العال ده ايه؟ تعالى بقى. عبد العال ده ايه الموضوع ده؟ اه ايه الحكايه؟ اه ايه؟ والله هندسه ايه؟ مش موضوع عارف. كبير. ايه الموضوع مرتين؟ مرتين اهو. وبعدين؟ المكنه كلها جايبه الزيت كلها هندسه. اه انا عايز اشوف كل الكلام المكنه ده. لا مش اه هتشوفه، ده انا النهارده هنزل لازم تحت، هنزل تحت. تنزل تحت. اه. المكنه كلها غرقانه زيت من تحت. كل ما فيش اي حته بتاعت زيت ما بتجيبش زيت. ده ايه ده؟ مش عارف يعني مرتين يا استاذ عبد العال؟ مرتين. اه. يعني هنا وتسيب كرنك جايب زيت اهوت قدام ورا. اه لا نجيب الكاميرا بقى. مع ان للعلم يا باشمهندس والله كل حاجه جايبها اصليه. اه. يعني طقم الشمبر جايبه اصلي، اه جوان جايبه الاصلي. زيتك على الطبيعه اهوت يعني بس. انا احترت والله مش بص عارف. هنا. امسك كده، هات معلش يا استاذ عبد العال، هات انت اتفضل بقى هندسة. عشان انت تبقى انت ايه تمام. عارف. امسك كده، اشرح كده وانت بقى ايه بتشوف كده في كاميرا. معلش اشرح لنا يعني. بص يا هندسه الزيت اهو. اه. ماشي. العربيه كلها غرقانه زيت اهي. وادي من قدام اهو من عند رصيد كرنك ده ولسيل كرم كده طبعا. اه. مم. وادي العربيه ايه. كابتنه برضه جايبه زيت اهو. الورسيل خلفي. امال ايه اللي مش جايب زيت؟ تمام. اصور لك العربيه من فوق برضو وهي جايبه الزيت. ما طبعا ولسيل الكرم كده ضرب بسبب النفخ اللي في المكنه. بسبب النفخه. صح يعني كده بص ولا؟ العربيه لما وقفت الزيت اللي في الارض دي منها. مم. لما بطلت هي جايبه الزيت ده كله كده وهي واقفه اهو. احنا مش حالين حاجه بالمناسبه. احنا بنحل العجل بس بنشوف التيل والفرامل اهو. العربيه واقفه اهي. هنا جنب المكنه اهو. جايب زيت برضو من الجنب اهو. اه. عند قاعده الموتور اهو من خرطوم الدينامو. تمام. وش الترومبه الناحيه التانيه جايب جاز برضو. تمام اهو. وش الترومبه اهو جايب جاز. نبهدل الدنيا تحت برضو.
ده كان حاطط خرطوم دينامو مش اصل، انت وريتني كده يا عبد العال. خرطوم الدينامو مش اصل، لا. وقايل للراجل اللي هو جايب خرطوم دينامو اصل. خرطوم الدينامو مش اصل. خرطوم الدينامو صيني. والله انا لما جايبه قال اللي راكب فيها مش صيني، فخد هو دي الأصل. صيني. اللي راكب اللي انا شلته دي صيني. مش اصل. طب نجيب كده الخرطوم بقى، هو عندك يا استاذ عبد العال؟ وروني كده. انا رميته على دار العربية. هاتهولي كده عشان بس عايز اوريكم الاشتغالات اللي بتحصل، عشان احنا لما بنتكلم على موضوع الميكانيكيه بتزعل، كل واحد بقى يبقى زعلان، نتكلم على بتوع الطلمبات يزعل. انا عايز اهو بيقول قال له اصلي بقى بالذمه، ده خرطوم اصلي. طب انا بكره باذن الله اعمل لكم فيديو على الخرطوم الاصلي واللي مش اصلي. ده مش عليه ضغط مثلا، يعني مش عليه استهلاك قوي. لا عليه ضغط. عليه ضغط ازاي بقى؟ ما اقصدش مش عليه ضغط، بس يعني العمر الافتراضي بتاعه قد ايه؟ لا ملوش عمر انفرادي، على حسب. هي الفكره كلها ان هو قال لك ان هو اصلي وهو مش اصلي، هي الفكره كلها مش كده. انما عمره انفرادي ده ما حدش يعرف. يعني ممكن اللي هنجيبه الاصل دوت يقعد معاك 10 سنين، ممكن ما يكملش سنه. صعب. طب نعمل ايه يا استاذ عبد العال؟ لما بنتكلم الناس بتزعل، انا عايز افهم حاجه، الصناعه كلها بتزعل. لا اللي على راسه بقى حاسس عليه. مش كده؟ طيب طب اقعد حاسس على راسك بقى عشان طيب ماشي. وبعدين هنعمل ايه طيب يا ابراهيم؟ والله ربنا المستعان.